السلام عليكم ورحمة الله. نكملوا الفيديو السابق. إذا بقينا دابا التمثيل المبياني. قبل ما ندير التمثيل المبياني إذا ممكن نعرف الحل بلا ما نرسم المستقيمين دلتا و دي. إذا لاحظوا هنايا الصورة ديال إكس تتساوي واحد، أو الصورة ديال واحد هي ناقص جوج، الصورة ديال واحد هي ناقص جوج. إذا هنا تيبان لي كاين واحد النقطة مشتركة بين المستقيمين. فاش غادي تكون نقطة مشتركة بين المستقيمين غادي نعرف بأن هذاك النقطة راه هي نقطة تقاطع المستقيمين، وراه هي الحل ديال هاد النظمة. حنا غنشوفوها حالا في الشكل. إذا الصورة ديال واحد هي ناقص جوج، ها هي الصورة ديال واحد ناقص جوج. الصورة ديال ثلاثة هي ناقص ثلاثة، إذا الصورة ديال ثلاثة هي ناقص ثلاثة. شنو قلنا قبيلة؟ إكس هو الأفصول، إيكغيك هو الأرتو. هاد الصورة ديال ثلاثة هي ناقص ثلاثة. نكمل هذا المستقيم، عفوا، إذا ها هو رسمت المستقيم. هذا المستقيم دلتا واضح. إذا نشوفوا دابا المستقيم الثاني. إذا الصورة ديال واحد هي ناقص جوج، ها هي نفسها اللي درنا قبيله. الصورة ديال جوج هي واحد، إذا الصورة ديال جوج هي واحد. إذا هاد النقطتين هذا هو المستقيم الثاني. إذا هنايا الزوج اللي تيعطيني الحل لهاد النظمة هو الزوج واحد ناقص جوج. إذا هاد الزوج واحد ناقص جوج هو الحل ديال هاد النظمة مبيانيا. إذا باش شفنا الحل عن طريق التعويض سبستيتيسيون، شفنا الحل عن طريق كومبينيزون لينيير أو تتسمى بالعربية التأليفة الخطية، وشفنا الحل المبياني. دونك دابا غنشوفو بعض الأمثلة ديال النظمات. إذا غنشوفو مثال واحد نديرو الحل بالطريقة ديال التعويض، مثال الثاني ديال الطريقة ديال التأليفة الخطية. إذا هنا ممكن نعطيكم واحد الملاحظة. إذا تنديرو بعدا نديرو المثال، نعطيكم واحد الملاحظة على واحد النظمة اللي بزاف يديرو فيها التعويض، وهي فقط يصلح فيها التأليفة الخطية. أنا تنوصيكم التأليفة الخطية بزاف لأن هي اللي ساهلة، هي تضمن لكم النقاط، وتضمن أنك تحيد حتى أنك تيفيتي أن يكون عندك المقامات. إذا نعرف التلميذ مع المقامات يكون دائما مشكل، إذا هذه تحيد لك المقامات. بالنسبة للحل المبياني، إذا الحل المبياني إذا دائما نتوما شوفوا التقاطع ديال المستقيمين. عطاك مثلا شي شكل موحد، عطاك شي شكل قال لك ما هو الحل ديال هذه النظمة وعطاك المستقيمين. إذا دائما لاحظ نقطة التقاطع ديال الحل ديال النظمة، دائما تلاحظ نقطة تقاطع المستقيمين غتكون هي الحل ديال النظمة. إذا نشوفوا نكتب هنا ريزودغ. دائما السؤال هو résoudre les systèmes suivants. يا حل النظمات التالية. مثلا نشوف واحد النظمة هي سهلة وبزاف التلاميذ تيخدموا بطريقة التعويض تيصعبوها. مثلا بحال هاد النظمة هادي، إكس ناقص إيكغيك تساوي واحد، إكس زائد إيكغيك تساوي ثلاثة. دونك أنا هنا علاش غادي نعذب راسي وغنمشي وغادي ندير الطريقة ديال التعويض. لاحظوا هنايا ناقص إيكغيك وهنا زائد إيكغيك، هادي ساهلة كاع بزاف. شنو غادي ندير؟ إذا إلا جمعت ناقص إيكغيك مع إيكغيك غنحيدها، غتمشي غتبقى لي فقط إكس زائد إكس واحد زائد ثلاثة. إذا إكس زائد إكس هي جوج إكس، جوج إكس مع واحد زائد ثلاثة، إذا جوج إكس تساوي ربعة، يعني إكس تساوي ربعة على جوج اللي هي جوج. إذا هنا لا داعي أنا ندير الطريقة ديال التعويض لأنني غادي نضيع الوقت بزاف. نكتب هنا سينيفي كو، إذا هنا غادي نجمع واحد اللامة، داكوغ. دونك غادي نجمع فيها المعادلتين معا، إكس ناقص إيكغيك طرفا بطرف، الطرف مع الطرف والطرف مع الطرف. إذا زائد إكس زائد إيكغيك تساوي واحد زائد ثلاثة، ونحتفظ بوحدة. إذا نتوما الأغلبية تيكون عندهم مشكل في هذا الناقص، نختار اللي ساهلة اللي فيها الزائد. إذا إكس زائد إيكغيك تساوي ثلاثة. نكتب سينيفيكو هنايا. إذا غتبقى لي نحيد إيكغيك مع إيكغيك غتبقى لي إكس زائد إكس هي جوج إكس تساوي ربعة،
وهنا إكس زائد إيكغيك تساوي 3. سينيفي كو هي يعني أن دونك هنا إكس غتساوي 4 على 2. إكس زائد إيكغيك دائما تساوي 3. سينيفي كو دونك 4 على 2 هي 2. دونك إكس تساوي 2 و إكس زائد إيكغيك تساوي 3. سينيفي كو إكس تساوي 2 وهنا إكس تساوي 2. نعوض القيمة ديالها هاد المعادلة الثانية، يعني تولي 2 زائد إيكغيك تساوي 3. سينيفي كو إكس تساوي 2 إيكغيك تساوي 3. ونحول 2 للطرف الآخر تولي ناقص 2. سينيفي كو إكس تساوي 2 إيكغيك تساوي 1. نكتب alors la solution de ce système إذا دائما ملي نكتب انا لو كوبل، لا لو كوبل هو الزوج، ممكن نكتبها ممكن ما نكتبهاش على حسب اللي بغيتو. كتبوا على حسب موحد كتبوا هكذا اي لو كوبل. داكوغ اي لو كوبل يعني تكتب لو كوبل هو الزوج ان فيه اكس وفيه ايكغيك. لو كوبل اذا باش بديت في اكس نبدا بها هي الاولى، ايكغيك جوج واحد. باش تاكدوا واش الحل ديالكم صحيح نعوض هنا اكس تساوي جوج هاهي جوج، ايكغيك تساوي واحد. اذا جوج مع داك الناقص ولا ناقص واحد، جوج ناقص واحد هي واحد، هي صحيحه. اذا هنا اكس تساوي جوج ايكغيك تساوي واحد، جوج زائد واحد 3. اذا الحل اللي صابنا راه صحيح. نشوفو دابا شي مثال اخر. عندي مثال هنايا مثلا نشوف طريقة التأليفة الخطية. شوف هاد النظمة. يعني جوج إكس زائد إيكغيك يساوي ناقص 3 و ناقص إكس زائد إيكغيك يساوي 3 أيضا. إذا هنا 3. إذا هنا خصني ندير طريقة التأليفة الخطية أو لا ميثود دو سبستيتيسيون. دونك هنا غنشوف شكون اللي ساهلة. إذا هنا إذا عوضت كتبت إيكغيك بدلالة هادي، ممكن نكتب إيكغيك بدلالة إكس تجي ساهلة. نسمي هادي واحد وهادي اثنان. دونك دون ان. لا غتشوف بأن الطريقة ديال التعويض طريقة شوية صعيبة، ماشي بحال هاد الطريقة سهلة، هي طريقة صعيبة شوية، ولكن ماشي المهم حنا نخدمو باش نعطيو أمثلة وتفهمو. إذا غنكتب إيكغيك بدلالة إكس. داكوغ. إذا نكتب إيكغيك شتا تعني إيكغيك أون فونكسيون دي إكس ولا بدلالة إكس، يعني نكتب إيكغيك تتساوي شي حاجة فيها إكس. إذا هنا إيكغيك تساوي موان 2 إكس موان 3. واضح؟ إذا إيكغيك حولت جوج إكس لهنايا تولي هي ناقص 3 هي ناقص 3. هنا كانت جوج إكس غتولي ناقص جوج إكس. إذا غادي نعوض بهاد إيكغيك تساوي ناقص جوج إكس ناقص 3. غنعوضها لأن لقيتها في المعادلة الأولى، غنعوضها دابا في المعادلة الثانية. دونك دون remplace par إيكغيك تساوي موان 2 إكس موان 3. دونك غنعوضها في الثانية. داكوغ. إذا on a إذا موان إكس بلس إذا إيكغيك باش غنعوضوها بهادي جوج إكس ناقص 3. إذا لاحظوا مثلا زائد غندير داك الخلص. إذا ناقص جوج إكس ناقص 3 تساوي 3 اللي عندي هنايا. إذا نكتب سينيفي كو بلا ما نكتبها سينيفي كو، لأن تا وليت نحل معادلة سينيفي كو دونك ناقص إكس. هنا الزائد قبل القوس ما تيغير حتى حاجة، إذا غتبقى ناقص جوج إكس ناقص 3 تتساوي 3. سينيفي كو ناقص جوج إكس ناقص إكس هي ناقص 3 إكس. إذا ناقص 3 إكس ناقص 3 إكس ناقص 3 تساوي 3. دونك ناقص 3 إكس تساوي غنحول ناقص 3 الجهة الأخرى تولي هنا زائد 3 زائد 3. ناقص 3 إكس تساوي 6. إكس تساوي 6 على ناقص 3. إكس تساوي ناقص جوج. إذا هنا لقيت هنا إكس. واضح؟ إذا دابا نعوض في الأولى ولا في الثانية
فيما بغيتو. اذا تنعوضو دائما في اللي ساهله. اذا هنا تلاحظ هادي فيها جوج اكس زائد هادي طويله شويه، نعوض في الثانيه هادي. دونك اون بلاص 2 a x تيغال. لا كتبنا باش جمله صحيحه on place par x est égal à moins 2 dans 2 باش تجي الجمله صحيحه بالفرنسيه. اذا غادي نعوض ب x تساوي ناقص 2 في المعادله الثانيه. دونك انا نكتب ناقص، داكوغ، نكتب ناقص اللي عندي هنايا x شحال تساوي ناقص 2. هذا ندير بين قوسين ناقص 2، واضح، لان x تساوي ناقص 2. ها x ها ناقص 2 وكينقولوا لها ناقص plus y égale 3. داكوغ. دونك هنا غتبقى لي اذا ناقص في ناقص هي زائد، غتبقى لي هنا 2 زائد y تساوي 3، يعني y تساوي 3 ناقص 2 تساوي 1. اي هنا نكتب سيتادير يعني y تساوي 1. الوغ نتوما كملوا لا سوليسيون دو زعما دو سو سيستيم اي لو كوبل. الى شحال لقينا هنا موان 2 1. اذا تقريبا هاد الطريقه صالحه لجميع النظامات في المستوى ديال الثالثه اعدادي. نشوفوا في الفيديو الاخير اذا بعض المسائل اللي الحل ديالهم خصنا نظام على النظامات تينفعوا في حل بعض المسائل. غنديروا مساله ولا جوج نشوفوا الطريقه باش نلقاو الحل. اذا نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الاخير.